أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملو تتمة لا كوريكسيون دو دوفوار سورفيي، الفقرة الأخيرة اللي هو ليكزيرسيس نيميرو 3، آخر إكزيرسيس في هاد الدوفوار هذا. بالنسبة للي مازال ما شاف لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 1 و 2 غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. كنتمنى منكم التحميل ديال الفرض هو الأول، ومن بعد شوف التصحيح لكي تكون الاستفادة أكثر. ونبداو على بركة الله. Soit un repère orthonormé OIG, on considère deux points A, les coordonnées d'IA moins 2, 3 et B, 6, moins 1. Première question, déterminer les coordonnées du point M, milieu de AB. غادي نحدد les coordonnées de M et milieu de AB. إذن les coordonnées de M غتكتبو على هاد الشكل هذا. بما أن M milieu de AB غتعطينا XB plus XA sur 2 YB plus YA sur 2 إيكال. ديما راه تساوي مكنديرهاش بين النقطة والقوس، هاد الكتابة كتكون خاطئة. إذا كنديرو هنا التطبيق العددي XB عندي 6 moins 2 sur 2 YB moins 1 plus 3 sur 2 إيكال. ونحسبو دابا هنا 6 ناقص 2 هي 4، 4 مقسوم على 2 غتعطيني 2. هنا ولا غير كالكول مفيهاش شي حاجة سبيسيال. غنتقلو لا كيسيون 2، ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو أ بي. بغيت نحدد ليكواسيون ريدويت دو أ بي. إذا ليكواسيون ريدويت دو أ بي كتكتب اون جينيرال على هاد الشكل هذا Y إيكال ام إكس بلس بي، بحيث ام هو لو كويفيسيون ديريكتور دو أ بي. دابا غادي نحدد ام ونحدد بي وفي الأخير نقوم بالتعويض. متفقين؟ يلاه تبع معايا مزيان هنا الله يرضي عليك. ناقص إكغيك أ إكس بي ناقص إكس أ، نقوم بالتعويض هنا. إكغيك بي موان 1 موان إكغيك أ 3 إكس بي هي 6 موان إكس أ، هاد الموان هادي ديال العملية، و إكس أ هي شحال؟ هي موان 2. هاهي. إذا غادي نقوم بالحساب هنا عطينا ناقص 4 وهنا 8، دونك نديرو الاختزال. إذا هي 1 على 2. إذا ليكواسيون ريدويت دو لا دغوات أ بي إكغيك إيكال إم في هاد الحالة لقينا هي ناقص موان أن دومي إكس بلس بي. دابا شنو في المرحلة الثانية؟ خصني نحدد هاد بي هذا اللي هو لوردوني أ لوريجين. كيفاش غادي نحدد هاد بي؟ كنحددو عندي دو بوان، عندي أ و بي. هاد النقط دو بوان هادو بجوجهم كينتميو لا دغوات أ بي. إذا نستعمل إما نستعمل أ ولا نستعمل بي، ماشي مشكل، لي جاتني ساهلة هنايا. أنا غادي نستعمل أ. قلنا أ إحداثيات ديالها هي موان 2 3. هاد النقطة هادي أبارتيان على دغوات أ بي، دونك غيولي هذا هو إكس إكس أ و 3 هي إكغيك أ، دونك إكس أ غادي نعوضها هنا. إذا إكس غادي نعوضها بناقص 2 و إكغيك غادي نعوضها ب3 وغادي نلقى بي. إذا إكغيك غادي نعوضها ب3 تعطيني 3 كتساوي ناقص 1 على 2 مضروبة في إكس، إكس هي ناقص 2 زائد بي. ألوغ هنا نقوم بحال غادي نحل واحد المعادلة باش نلقى هاد بي هادي 3. هنا غادي نختزل ناقص مع ناقص، 2 مع 2 تعطينا 1 بلس بي
دونك بي كتساوي 3 موان زان اللي هي 2. إذا بي كتساوي 2. فينالمون ليكواسيون ريدويت دو لا دغوات أ بي إكغيك ناقص 1 على 2 إكس بليس بي اللي هي 2 بليس 2. إذا هادي هي ليكواسيون réduite de la droite AB. Question numéro 3. Déterminer l'équation réduite de la droite delta médiatrice de AB. بغيت نحدد واحد ليكواسيون ريدويت د واحد لا دغوات دلتا بحيث الدلتا هذا هو الميدياتريس دو AB. أول حاجة خصنا نعرف ميدياتريس. أنا غادي نعطيكم واحد التذكير هنا. عندي هاد سيغمون AB هذا هو الميدياتريس ديالها، الميدياتريس دو AB. إذا شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ أن الميدياتريس كيكون عمودي على لا دغوات AB وكيمر منين؟ من واحد البوان من الميليو دو AB اللي هي في هاد الحالة في هاد التمرين هذا هو M. إذا دلتا هو الميدياتريس دو AB. دونك هاد الميدياتريس هذا بيربونديكولير à la droite AB et passant par M, avec M le milieu du segment AB. متفقين؟ إذا غادي نقوم بتحديد l'équation réduite de la droite دلتا. إذا غادي نكتبها أنايا بصفة عامة دلتا l'équation ديالها Y تيكال M بريم إكس بليس بي بريم. علاش درت هنا بريم؟ باش متخالطش ليا مع ليكواسيون ريدويت دو أ بي. دابا غادي نحدد إم بريم. دابا تبع معايا مزيان هنا الله يرضي عليك أنا باش تفهم. هاد الميدياتريس هاد دلتا هذا قلنا إي بيربونديكولير مع أ بي. قلنا دلتا بيربونديكولير مع أ بي. ولا كان عندي واحد لا دغوات إلا كان عندي دلتا بيربونديكولير مع أ بي، دونك شنو غيكون عندي؟ دونك الكويفيسيون directeur de delta fois le coefficient directeur de AB égale moins 1. Aïe. M' fois M égale moins 1. المعامل الموجه ديال المستقيم دلتا ضارب المعامل الموجه ديال المستقيم AB كيساوي ناقص 1. هادو حالات خاصة درناهم في الدرس. إذا غادي نقوم بالتعويض. ألوغ دونك إم بريم راهي اللي كنقلب عليها فوا إم هو الكوفيسيون ديريكتور دو أ بي. إذا كيساوي ناقص 1. إذا غادي نحدد إم هنا بحال شحال كدير المعادلة. إذا إم بريم كيساوي موان دو. هاد موان أن سور دو إلا ديتها للطرف الآخر كتولي قسمة. المهم هادو غير لي تخيك ديال الكالكول راه تقدر تحسبهم. إذا إم بريم فاش غادي نحسب غادي نلقاها كتساوي 2. مفهوم؟ هذا غير الكالكول. إذا ليكواسيون ريدويت دو دلتا هي إكغيك إم بريم لقينا هي 2 إكس عفوا إم هي 2 غادي نعوضها هنا بلوس بي بريم. إذا أشنو خصني دابا؟ خصني نحدد هاد بي بريم. دابا تبع معايا هنا. إذا باش كنحدد بي بريم كتخصني واحد النقطة كتنتمي لا دغوات دلتا اللي هي في هاد الحالة هي إم، حيت دلتا باسون باغ إم كيمر من إم. إذا النقطة اللي كتنتمي لدلتا هي النقطة إم. إذا غادي نخدم بالإحداثيات ديال إم. قلنا إم لي كوردوني ديالها اللي حسبناهم هما 2 1 appartient à la droite delta. Donc x هو 2 و y هو 1. إذا غادي نعوض y بواحد و x ب2. 2 فوا x اللي هي 2 بليس بي بريم.
الوغ نقوم بالحساب هنا، غادي نلقى 1 moins 4 égale moins 3. Finalement, l'équation réduite de delta y égale 2x plus p في هاد الحالة هي moins 3. إذن هذه هي l'équation réduite. La question 4, vérifier que C appartient à la droite delta. هذه سهلة باش نبين أن C واحد النقطة كتنتمي لواحد المستقيم. مثلا هنا عندي بغيت نبين أن C كتنتمي لدلتا، دونك هذا هنا 0 هو إكس و إكغيك كيساوي ناقص 3. دابا تبع معايا، غادي نعوض إكس بزيرو في هاد ليكواسيون ريدويت ديال دلتا وغادي نحسب إكغيك. هذه هي الطريقة اللي كندير، غادي نحسب إكغيك بحيث إكس وغادي نعوضو بصفر. عطيني 2 فوا 0 موان 3 إيكال هي موان 3. 2 فوا 0 هي 0 موان 3 إيكال موان 3. إذا إكغيك شحال لقيت كيساوي؟ هو ناقص 3. واش هو هذا اللي عندي هنا؟ نعم. إذا دونك سي لي كوردوني ديالها 0 موان 3 أبارتيان أ دلتا. مثلا كون حسبت إكغيك لقيت فيه شي عدد اخر اللي كيختلف على هذا العدد اللي عندي هنا، كنقول أن ديك النقطة لا تنتمي إلى ذلك المستقيم. متبعين مزيان. إذا لقينا أن السي أبارتيان دلتا، دونك السي راه تقدر تكون في أي موضع في هاد لا دغوات هذا. مثلا إلا كانت عندي هنا، مثلا غادي ناخدو السي إلا كانت عندي هنا، إذا هاد دغوات هذا عفوا هاد تريونغل كي غيكون أوتوماتيكمون راه غادي يكون تريونغل rectangle en M. Donc, le triangle CMP, rectangle en M. فيما كتبغي تسي، المهم السي كتنتمي لدلتا. مثلا كانت السي هنا، راه غيكون عاوتاني هاد المثلث هذا راه قائم بالزاوية في ام. كانت هنا غيكون عندي هاد المثلث هذا قائم بالزاوية في ام. إذا فيما بغات تكون هاد السي هذا، هاد السي في هاد الضغوات هادي، غيكون عندي هاد التريونغل CMP est un triangle rectangle en M. La question numéro 5. Soit deux points E, les coordonnées d'IALA A 2, F, les coordonnées d'IALA 1, moins 2. بغيت نحدد la valeur de A بحيث دلتا parallèle مع لا droite او اف. هتبقى معايا دايرة ساهلة هنا. هادي واحد الحالة خاصة كذلك في هاد الدرس، فاش يكون عندي التوازي كيكون عندي واحد لا دغوات باراليل مع لا دغوات آخر، دونك لي كوفيسيون ديريكتور ديالهم بجوج سون إيغو متساويين. غيكون عندي لو كوفيسيون ديريكتور دو دلتا إيغال لو كوفيسيون ديريكتور دو او اف. ولكن أول حاجة خصني نحدد لو كوفيسيون ديريكتور دو او اف. إذا غادي نحددها هو الأول، غنسميها مثلا ام سكوند يكغيك او موان يكغيك اف سور اكس او موان اكس اف إيغال يكغيك او شحال كتساوي؟ هي جوج ناقص يكغيك اف هي موان دو، اكس او هي ا موان اكس اف هي ان. نقوم بالحساب، عندنا 4 ا موان زد. متفقين؟ إذا أنا حددت لو كوفيسيون ديريكتور ديال او اف، وبما أن دلتا باراليل مع او اف غيكون عندهم لو ميم
لو ميم كوفيسيون ديريكتور. إذا لو كوفيسيون ديريكتور دو دلتا شحال لقينا كيساوي هو 2. إذا غادي نقول أن 4 سور أ موان زان إيكال 2. هادي كنتمنى تكونوا فهمتوا هادي. غادي نعاود نشرحها لكم. فاش يكون عند واحد المستقيمين متوازيين راه كيكون عندهم لو ميم كوفيسيون ديريكتور. ها هي اللي درنا هنا. شنو هو الكوفيسيون ديريكتور دو لا دروات او اف؟ هو هذا راه ديجا حسبناه، هو 4 سور 1 موان 1. متفقين؟ و ديريكتور لو كوفيسيون ديريكتور دو دلتا إيكال 2. إذا غيكون ليغاليتي. إذا غادي نقلب على لا فالور دو أ على شكل معادلة. إذا غادي نديرو ديك الطريقة ديال جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. غندير 2 فوا 1 موان 2 إيكال 4 فوا 1. أنا غادي نقوم بالنشر هنا. أنا غير دي تخيك ديال الكالكيل، مكاينش شي حاجة سبيسيال. 6 دونك 1 إيكال 6 sur 2 d'où A égale 3. إذا القيمة ديال A كتساوي 3. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو، في هاد لا كوريكسيون ديال هاد الدوفوار هذا. واحد الموفق للجميع بالتوفيق إن شاء الله تعالى.